الله أكبر الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في الأول كان الطبق ده بيبقى فطار يوم العيد، دلوقتي أكيد هيبقى غدا في أي يوم عيد. يلا بينا نعمل سوا مع بعض النهاردة الكبدة بطريقة بسيطة وسهلة جدا. كبدة الاسكندراني البلدي بطريقة تحفة وطعم وريحة يجيب لآخر الشارع. يلا بينا نبدأ الوصفة سوا مع بعض. بس لو بتشوفوا الفيديو لأول مرة اتفرجوا على قناتي، انا مرمر، دي قناتي على اليوتيوب. يسعدني جدا تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس، كمان لايك للفيديو. يلا بينا نبدأ الوصفة ونشوف المكونات اللي اشتغلنا بيها النهاردة، وكمان طريقة التحضير بأبسط طريقة. اول حاجة جبت الكبدة غسلتها كويس جدا بالليمون زي ما انت حابة، بشوية لبن زي ما انت متعودة، لكن خل لا. حطيت معلقتين اتنين بس زيت دلوقتي ونزلت فيهم قطعة الدهن ديت. عندي الكبدة بتاعتي طازة اهي ومعاها جزء من القلب، يا بينزل معاها قلب يا بينزل معاها كلاوي على حسب ما انت بتختاري. تمام، انا هنا مقطعاها شرايح طويلة، مش عصافيري. في فرق ما بين تقطيع الاتنين ببعض. اول ما بتسخن المعلقتين الزيت وقطعة الدهن ديت هنزل عليها الكبد والقلب اللي موجودين عندي. هحط معلقة سمنة بس في الاخر خالص مش دلوقتي، وهبتدي اشوح الكبدة. تمام، الكبدة لما بتكون طازة ما بتحتاجش تتحط كتير على البوتاجاز، حاجات بسيطة جدا. طب التوابل: كمون، فلفل اسود، كزبره ناشفه، حاجه بسيطه جدا من بهارات السبع حبات. بنزل فلفل حامي وثوم كميه كويسه. تمام، وهطفي الكلام ده كله بمعلقه صغيره من الخل وانا شغاله كده. بتدي ريحه للثوم مع الكزبره والفلفل الحامي، بتبقى خطيره. بعد كده هنزل الفلفل الاخضر معايا. كل ده سريع سريع. الكبده زي الجمبري بالظبط، من الحاجات اللي ما بتنفعش تتحط على البوتاجاز كتير عشان ما تشدش معاكي. بعد كده هنحط معلقه صغيره من السمن وشويه الملح، وكده نبقى خلصنا الطبق بتاعنا. لو عجبتك الوصفه انزلي اعملي لايك للفيديو دلوقتي وادعي لي دعوه حلوه لو استفدتي مني حاجه. ده شكل طبق الكبده بتاعنا. كل سنه وانتم طيبين. وصفات العيد الكبير من الوصفات الخفيفه على قلبي، البسيطه السهله جدا. اتمنى ان انا في اي فيديو اكون بنزل لكم حاجه او معلومه ولو صغيره تقدري تستفادوا بيها. الوصفات اللي جايه ان شاء الله هتكون بسيطه وسهله زي وصفه النهارده. لو عايزين حاجة وصفة بعينها تقدروا تكتبوا لي في الكومنتات، وإن شاء الله نعملها سوا مع بعض. أشوفكم بخير. عملنا مع بعض النهاردة الكبدة بطريقة الاسكندراني ببساطة وسهولة جدا. وعلى فكرة الكبدة الاسكندراني ما بيتحطلهاش بصل. أشوفكم بخير في وصفة جديدة من وصفاتي. كانت معاكم مرمر محمد من ميرو في المطبخ، كوين اوف ذا كيتشن. باي باي.